ها جابر. هلا اخويا. قواك الله. قوى حيلك. شلون صحتك؟ اليوم جاي منا. اي والله جيت منا، شفت بهاي الفاتحة مال هذا الوليد اللي انقرص. راح رحمة الله توفى. لا رحمة الله. هاي شوف هسه هاي درت الشلال. اي والله. فيها عشاير ايش قد؟ اي والله. تبديها من الصالح لا المحروت لا الحامي، هواية هواية كلش هواية قرى احبابنا واصحابنا. إيه؟ ليش ما يبلطون؟ لان ما يداعون الناس تستحي، تستحي. إيه. ما تداعي ما إيه، عندهم هاي مسؤول. مشكلة والله. اي والله مشكلة. هذا يالج هلا ابنائي هلا هلا. اخويا اخويا. يا الله بلاني بيك بلوى. لا ما ادري بيك ما تليت بهالخبل. هلا يا اخوي هلا هلا ومرحبا. تفضل يا اخو. هلا بيك تفضل تفضل. يا هلا بناهي، خلصت عمرك تتغدى عندي ولا مرة عزمتني، بس تمصمص عظام. بيك خير تدلل باكر كأنك على غدا. يا هلا بناهي يا هلا. شوفها خلصت عمرك تمصمص بعظامنا. وكان من عظامكم. تعالوا يلا تعالوا خلي البنات يخبزن. حياها الله حياها الله. ويا شاي شاي. استريح استريح يا اخوي استريح. الله يوديك والنعم هلا لك. بيك. يا الله. يا اهلي. شلونك؟ الله يخليك الله يحفظك، شلونكم؟ شلون صحتك؟ اخبارك؟ امورك؟ شلونك؟ الله يخليك، شلونك انت؟ قوى حيلك. دوم مزر خوب انت. هاي النار كلها مزر وتشتغل بهالقاعة. جابر شوف لنا الشاي وين؟ يروح. شلونك نهال عدافه؟ والله الحمد لله بخير. رحيم شلونه؟ والله الحين بخير. الحمد لله والشكر. الحمد لله والشكر. يلا يا اخوي وينك وين الشاي؟ جاك جاك اخوي. اي قواك الله هلا بيك. النعم منا. تعبان انت اليوم تعبان. شلون اخوي؟ الله يخليك. جيب الصينية جيبها جيبها. الله يحفظك. روح شفيني شرك روح روح يا اخوي روح للقاع روح روح. لا خطيه يا اخوي تعب من القاع. قضيها بس تسخت. قواك الله. ما تكشخ بس تكشخ. كيفك ذبحني ذبحني هو خبل كيفك يا ذبحني يا اخوي بس يتكشخ كل شيء يريد اول. يا اخوي انت الله بي هم اخوك هو. اي والله كيفك أخوي. لا والله حنين هو حنين. يلا اخوي ترخص انا بعد. حياك الله حياك الله. يا الله. يا مرحبا. تناوشني الرغيف من ورا التنور، تناوشني الرغيف يا رغيف الحلوة يكفيني ساعة. مسلسلات نانسي عجرم يسولفون على نانسي عجرم. عافية جابر عافية خوساق القاع. السلام عليكم. هلا خيي. شلونكم؟ شلون اخوي؟ اخ يا ابوي. قواك الله عساك ما تعبت اخوي. اخوي طاحت فاتحتهم ذول الجماعة خطيه. راحت هي. شلون فاتحتهم اخوي؟ فدوه ما جبت لنا بناتي ستلايت مثل بنات العرب. ستلايت شو تسوي بي حتى تظل نايمة للظهر؟ نسوان يسولفن على نانسي عجرم وهيفاء. نانسي عجرم وجهك ازرق اتباع نانسي عجرم بس تسولف. ايش على المطبخ روح. يلا قوم. اقول لك جابر اخوي اليوم شفت لي شغله كلش ما عجبتني. شنو يا اخوي؟ والله انا شاك بناهي يمكن يحب له وحده من البنات. انا خمنات والله لا اذبح واصلخ. على كيفك ادري بيك فارغ نحلها ليش؟ بالستر، نحلها بالستر. انا عندي طريقه ادري بيك فارغ افرغ مني. ايش رايك نقلهن هذا ابن عذافه مات ونشوف بتصير عندها ردة فعل؟ هي هاي. ها والله يلا قومنا. قوم يا اخوي. دي شفت له حلقة مال نارمين وكاشوفي تموت تخبل. قواهن الله. هلا هلا خلصنا الخبز. خلصنا دي. قواهن الله مو خوش خبر عندي. ها شنو؟ والله هذا اخونا يمكن ابن عذافه جاي تطلقه وميت. لا عمت عيني يا اخوي. اي والله. يلا اخذ الخبز كان وروح. يلا الخبز كان اخذ. يلا. اقول لك ذن نفس ردة الفعل. ما نجحت هاي الخطة. نسوي الخطة الثانية؟ عندي خطة ثانية. شنو هي؟ مال الرحة، هاي النسوان تكيف بهاي السالفة وتظل تدردش لوحدها. خلينا نسوي خطة الرحة. عافية يلا مشينا. قل من جاب لنا الراحة؟ قواهن الله. هلا هلا بي. هذن الشعيرات كل وحدة تطحن نصهن حتى شوف يا الطحينة زين. هوش؟ يلا في مال الله. يلا يلا يلا. مرودي بز العين يحرمني النوم، قالوا له والفت مات ومشل بالعلوم. 12 ساعة الليل الليل يا ناه واثنين بجفاك والبسكوت وتسولف العين. ما تقعد من النوم كافي ملينا وبحجة المتهوم مع معطلينا. اخوي نطيها المرة. هسه احنا جايبين لنا راحة، هذا مناتي وهاي الستلايتات نونس عجرم تخبل زرورها الزرون تفح ايش حلاته وقاعد عطشت اهو. تغني تخبل اغنيتها. حبيبي قرب بص بص بص، زعلان ازعل ازعل نص نص، حترجع اكيد خسران.